كيف ماتوا؟ ما تحملوا البرد. تهرب من هالموت تقوم بتروح على موت تاني. يلا بصير الكبل وتعي نتفرج. بحبك. سنة حلوة يا زياد، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا زياد. حريق! بتعرفي من يوم ما طلعنا من بلدنا تغيرت أحلامنا. هو بحب ال football وأنا بحب إنه هو ينجح. دايما هيك بتروح تتفرج على سارة؟ وينه أخوك حبيبي؟ أخوك؟ إيه لا تقلقي، إيه طلعنا برا المخيم هلا جايينك. ليكو ليكو ليكو. مشاكلي أكبر، أنا، عيلتي، غربتي. تعبت، قسما بالله تعبت.